بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم عندنا سيارة كيا بوريجو موديل 2009 محرك ال V6 3.8 لتر. طبعا صاحب السيارة شغل السيارة وبعد السيارة انطفأت وما رضت تشتغل، دور كم مرة المحرك يدور والسيارة لا تعمل. طبعا جينا فحصنا بجهاز الفحص لانش، ما في أي أكواد، ما في أي أكواد، فقط كود في الإيفابوريتر، يعني يخص نظام التبخير، لكن ما له علاقة بالتشغيل يعني. فالسيارة ما دق سلف تدور المحرك يدور لكن لا تعمل. فلما شغلت ignition اون اصلا لاحظت ان الفيول بامب ما تشتغل، فجيت للفيول بامب الاكشويشن تيست وشغلت الفيول بامب. الريلي يعمل في صوت التك تك، الريلي يشتغل الريلي لكن الفيول بامب لا تعمل. طبعا شوفوا هنا عندنا هنا الفيول بامب ريلي، طبعا الريلي يعمل لكن المضخة ما تشتغل. طبعا كيف فحصه؟ طبعا ليش ما طلعش كود عليه الجهاز؟ تو نقولوا ليش ما طلعش. طبعا عندنا الملف الكويل، هذا ملف الكويل. هنا عندنا موجب، هنا عندنا موجب. طبعا الموجب هذا يجي مع الاجنيشن اون، مع الاجنيشن اون يجي موجبا. وهنا السالب منين يجي؟ يجي من هذا اللي هو شنو؟ هذا اللي هو الاي سي ام، كنترول المحرك. فلما ال الكنترول ما يعطيش سالب، هنا الخط هذا شنو يكون فيه؟ يكون فيه 12 فولت اللي خشيت من هنا عبر كويل الريلي وطلعت انا هنا يعطي 12 فولت. اذا كان في قطع، في اي مشكلة هنا، فيوز محترق، هنا مش حيرجع ل 12 فولت، حيكون 0 فولت. هنا حيخزن معاك كود يخص الفيول بامب، نشوفوه مع بعضنا. لكن بالنسبة هذه اللي هي برايمري سيركت، وهنا السكندري سيركت في الريلي. هنا السكندري نشوفه ماشي الفيول بامب، ما فيش اي سلك ماشي للكنترول عندي يعرف الكنترول هل طلع موجب من هنا او لا. المهم جينا على الريلي، نقاط الريلي. طبعا نشوفوا نقاط الريلي عندنا هذه فقط اللي هي هوت ات اول تايمز. هنا في موجب على طول، دائما في موجب. هنا في موجب بدون ما نولعوا الاجنيشن. وغير ذلك المفروض هنا ما في شيء، هنا ما في شيء، هنا ما في شيء، الاجنيشن اوف. طبعا جينا هنا الريلي. طبعا الريلي شكله هيك يكون. طبعا في ريلي يكون هيك، الريلي اللي يكون هيك اثنين هنا واثنين عكس بعضهم، هذين دائما تبع شنو؟ تبع الكنترول، اللود سايد، وهذين تبع الكنترول. اللود اللي هي السكندري، وهنا البرايمر اللي هي الكنترول. لكن اللي يكون هيك أربعة جنب بعض، هذين الخط 30 يكون عكس بعض، 30 و87 اللي هن اللود اللي هو هذا السويتش اللي في الريلي. وهنا يكون شنو؟ الكويل 85. طبعا جينا حطينا الافوميتر هنا، قطب الافوميتر، والقطب الاخر على سالب البطاريه، اعطانا 12 فولت. عرفنا ان هذا 30 على طول. النقطه اللي تقابلها من هكي هذه حتكون شنو؟ هذه حتكون اللي ماشي هي النقطه هذ اللي هي ماشي وين؟ الفيول بامب. لما نقيسه من هنا وعلى سالب البطارية، كأننا نقيسه على الفيول بامب نفسه، المقاومة كأننا نقيسه على الفيول بامب نفسه. فكم يعطي معنا؟ المفروض لما نقيسه النقطة هذه مع سالب البطارية يعطينا مقاومة من البوينت 3 تقريبا لعند 3 اوم، مقاومة الفيول بامب. لكن اعطى معنا مقاومة كم؟ بالكيلو اوم. هنا معناه عندنا عازل. هذا عليش لما درنا الريلي شغلناه بالاكشويشن تيست، الريلي فيول بامب ما اشتغلتش يعني. حتى لو تدير جنبر واير هنا مش حتشتغل، لان المقاومه لما يعطيك مقاومه كبيره بالكيلو اوم بالميجا اوم عندك حاجه دير عازل، في مشكله في الدائره، شيء دير عازل عندك. يا اما الاغلب بتكون الفيشه وين؟ اللي هي هذه فيشه الفيول بامب نفسها، الاف 49 دائما تصير الفيشه هذه تكون فيها مشكله يعني. اف 49 شوفوها مع بعضنا. طبعا هذه اللي هي الاف 49، الفيشة الاف 49. نشوفوا حتى الاكواد هنا هي 0 230، لكن 231 او 232 ما فيش عندنا، فقط 230 اللي هي نشوفوا شنو اللي هي في الفيول بامب الدائرة الابتدائية، برايمري فيول بامب سيركت. بينما نشوفوا هنا لما خشينا على فورد كراون فيكتوريا موديل 2007 نشوفوا عندنا 230 وعندنا 231 و32 اللي هن نشوفوا فيول بامب سكندري سيركت. فهنا شنو؟
قدر يعرف السكندري سيركت فيها مشكلة. ليش؟ طبعا عرف نشوفوا الفيول بامب ريلي متاعنا. هنا اللود سايد، شوف السويتش هذا لما يغلق بيمشي معنا. هنا عندنا الفيول كات اوف اللي يقطع البنزين لما تصير اصطدام في السيارة ولا كذا. هنا ماشي وين؟ ماشي الفيول بامب درايفري موديل. فهذا موديل هذا عليش استطاع انه يعرف انه في مشكلة في ال في السكندري سيركت، لانه شنو؟ ماشي للموديل، ما هوش ماشي طول الفيول بامب. بعدين الفيول بامب يعطي فيها الموديل هذا. فانا رجعنا الكيف. اهم شيء نقدروا عارفين تصميم الدائره، ما نقولوش مثلا الكمبيوتر لا ما يطلعش العطل لما يكون في الفيول بامب، لا، على حسب السياره وحسب النظام المستخدم. فهذا اللي اردنا توضيحه. طبعا نرجو ان يكون نال اعجاب الجميع. والسلام عليكم ورحمه الله.